عزيزي إن قنديل البحر ما بيموتش، اسمه القنديل خال. لو تعرض لخطر بيرجع لمرحلة الطفولة ويبدأ حياته من أول وجديد، كأنه عامل ستارت لنفسه، وده بيخليه يعيش إلى الأبد إلا لو اتاكل أو اتصاب. العلماء شايفينه إنه لغز كبير، بيحاولوا يفهموا السر، يمكن يساعد في علاج الشيخوخة. الحياة في البحر فيها أسرار غريبة، مخلوقات مش بنفهمها ومع ذلك بتعلمنا كتير. القنديل مثال على كده.